منتخب مصر بيفوز على جنوب افريقيا 1-0 ويتصدر مجموعته رسميا ويصعد كاول بشكل رسمي ويبعد عن الطريق بتاع شمال افريقيا ومنتخبات شمال افريقيا ويبدا هيخش على منتخبات الافريقيه السمراء اللي بنعرف نلعب معاها حرفيا اكتر واسهل من اي حد تاني. ومن الواضح ان حسام حسن بعد تصريحات هوجو بروس المدير الفني لفريق جنوب افريقيا كان متالق جدا جدا وتفوق على نفسه في كل شيء، في التشكيل، في التغييرات، وبعد كده كمان في اداره المباراه بعد الطرد. وهنا في مشكله ان المباراه اصلا بادئه من البدايه من قبل المباراه هي مباراه صعبه جدا بسبب تحديد المركز الاول وسلوك طريق الى حد ما سهل، لكن كان محمد هاني راي تاني في انه يصعب عليك المباراه، مش عاوزها تدور وتمشي سهله، مش هين عليه، لا ماشيه سهله فيبدا هو يصعبها لك بطرد ملوش اي 30 لازمه. كوره على الخط كانت طالعه اوت عادي جدا، ما كانش فيها اي مشكله، ما فيهاش مشكله انك تسيبها، الا انه تصرف غريب وهو واخد انذار. فكونك واخد انذار بيكون عندك حذر حبتين، لكن محمد هاني كان متهور بشكل كبير جدا وخد انذار تاني او طرد مباشر وهيغيب مباراه انجولا. هنا مشكله بالنسبه لكابتن حسام حسن لانه ما عندوش باك يمين فلعب بامام عاشور، المباراه بقيتها الشوط الثاني بامام عاشور. اما المباراه بالنسبه للعيبه كانت متالقه ومتفوقه جدا، الشناوي بتاع زمان رجع زي زمان، وحمدي فتحي تالق بشكل ملفت، وهنتكلم عن حمدي فتحي وطريقه اللعب نفسها، ومحمد صلاح المهاجم الكبير اللي لعب الشوط الثاني تقريبا كله محطه ويوزع اللعب على تريزيجيه على زيزو على امام عاشور عشان يعمل هجمات مرتده قويه جدا. فكان متالق على نفسه لدرجه ان في اوقات كتيره جدا كنت هتشوفه نازل بيعمل بلوكات على لعيبه جنوب افريقيا انه يمنعه من الشوطه على الشناوي على قوس ال 18. فكان فعليا الفريق ككل حتى خط الدفاع بالكامل كان متفوق جدا ما عدا محمد هاني في كام كوره هنتكلم عنها. غير كده حسام حسن لعب ازاي؟ لعبنا المباراه دي بطريقه 5-3-2، 5 في الدفاع رامي ربيعه ياسر ابراهيم، في وسطهم واحد زي حمدي فتحي، والباك يمين والشمال حمدي ومحمد هاني، في وسط الملعب مروان وزيزو وتريزيجيه، قدامهم 2 مهاجمين صلاح ومرموش. ليه؟ عشان الاثنين ما يلعبوش كاجنحه، ليه مش 4-3-3 يعني؟ لو لعبوا كاجنحه ارتدادهم بطيء، وده الطريقه اللي بيلعب عليها فريق جنوب افريقيا، انه بيستغل الاطراف وبيعمل اوفرلود او كثافه عدديه في ناحيه الظهير او ناحيه جبهه معينه، وخصوصا لما بيكون الجناح بتاعه ما بيرجعش زي صلاح او مرموش فهيبدا يخترق من اليمين والاطراف. فبالتالي قال لك مش هلعب بالطريقه دي خالص، بحيث ان هو يكون هنا يلعب بخمسه في وسط 5 مدافعين، وكمان بيميل عليهم لعيبه وسط الملعب يمين وشمال يقفل المساحه دي كلها خالص، ومعاهم كمان سنتر باك زياده. تمام، فبالتالي ده يقفل كل الكثافه العدديه اللي بيعملها والضغط او الاختراق من الاطراف بالنسبه لفريق حد زي جنوب افريقيا. غير كده كمان بيلعب ليه ب5 علشان فريق جنوب افريقيا بيعتمد على الظاهرين يمين وشمال ليهم اللي هم بتوع سان داونز كلهم، ودي مشكله وصعوبه جنوب افريقيا ان الفريق ككل من جنوب افريقيا بيلعب مع سان داونز، فالناس عارفه بعضها الا 2 من اورلاندو وواحد مهاجم بتاع بيرلي اللي هو فوستر، فانت بتتكلم عن الفريق ككل متجانس وعارف بعضه. فبالتالي هنا لعب بال5 علشان هم اصلا الظاهرين بيفتحوا على الخطين، يعمل استريتش لاي مدافع او خط دفاع للمنافسين اللي هو بتاع منتخب مصر، فيظهر المساحات يدخل فيها الجناحين بتوع جنوب افريقيا ومعاهم لاعب من وسط الملعب يبداوا يستغلوا الثغرات والمساحات دي. لكن حسام حسن اصر ان واحد زي حمدي فتحي يلعب كسنتر باك زياده بادوار مركبه، احيانا كان بيزيد في وسط الملعب فيبداوا يلعبوا ب4-3-3، وهنا هشرحها لك ازاي، بحيث انك انت بتلعب ال5 الاول عشان تقفل على الممرات التمرير او انك تقفل المساحات دي كلها على جنوب افريقيا. في نفس الوقت فوستر اللي هو كان مكلف فيه واحد زي حمدي فتحي لما كان بيسيب مكانه في السنتر باكات او في وسط المدافعين ويبدا ينزل لوسط الملعب شويه، كان بينزل معاه حمدي فتحي كلاعب وسط زياده ويلعبوا ب4-3-3. ليه؟ لما كان بيخش في وسط الملعب مع مروان كان بيخلي زيزو يزق لقدام شويه ناحيه اليمين او تريزيجيه ناحيه الشمال، بحيث انك انت واحد منهم يزيد مع صلاح ومرموش يعملوا كثافه وزياده عدديه في الهجوم. فبالتالي الطريقه دي كل اللي عملوا بيها حسام حسن انه قفل كل مفاتيح لعب فريق سان داونز او منتخب جنوب افريقيا حرفيا، اللي انت بتتكلم عن ما شفتلوش غير هجمه واحده فقط منظمه اللي اتلعبت بالكعب، اتلعبت على اللاعب المهاجم بتاع فريق جنوب افريقيا، استلم جه عليه 3 لعيبه لعب الكره بكعب رجليه، دخل ويدوب من الزحام ومن تقليل المساحات لطش الكوره بوش رجليه بسرعه، كان الشناوي خد خطوتين وقفل عليه المرمى وصد الكوره. دي الهجمه الوحيده
في ال90 دقيقه المنظمه، اما دون ذلك كله عرضيات فقط لا غير، وشوط من بره ال18 بدون اي جدوى وبدون اي صعوبه وبدون اي حاجه تخضك وانت بتتفرج على المباراه. فانت الشناوي ما شفتوش كوره خطر عليه غير الكوره دي، وكوره ثانيه كانت شوطه برده تعتبر مرت بشكل صعب شويه توصل للشناوي، لكنه تصدى ليها بشكل محترم جدا جدا. فانت بتتكلم ان حسام حسن قفل كل شيء على فريق جنوب افريقيا. بس كده لا، كان بنحضر اللعبه عن طريق 3 لعيبه من تحت، اللي هو مروان، اللي هو اسف كان حد زي حمدي فتحي، ومعاه رامي ربيعه، ومعاه كمان الراجل ياسر ابراهيم، الثلاثه، وعندك الظاهرين محمد هاني ومحمد حمدي يكونوا فاتحين عاملين ستريتش عشان يبدا يظهر مساحه بس في فريق جنوب افريقيا. غير كده كنا بنستغل المساحه اللي بتظهر في ناحيه اليمين اللي هي في ظهر الظهير الايسر لفريق جنوب افريقيا، اللي هو نفسه بتاع سان داونز، اللي النادي الاهلي كان بيخترق من ناحيتها عن طريق جون طاهر محمد طاهر وكره امام عاشور. وهنا وصلنا بالكوره بتاعه تريزيجيه في كوره قبل كده، والكوره الثانيه بتاعه محمد هاني الاخطر اللي كانت كلها ناحيه الشمال وترحيل لعب، وكان الفريق كله ضاغط ناحيه الشمال، فاتلعبت على العكسيه في وسط عمق الملعب ناحيه زيزو اللي عملها ما بين او في ظهر الظهير دوت اللي اتحرك فيها محمد هاني بشكل كويس جدا، وكان ساحب الملعب ناحيه هناك. اتعملت بالعرض لكن بشكل مش حلو من محمد هاني، لان الكره دي بتتعمل دايما بقوس، بتبقى مقوسه كده ناحيه الداخل ناحيه محمد صلاح، لكن هو بيعملها مقوسه ناحيه الخارج وكانها لفه على وش رجليه، ما تفهمش هو مش متقنها ليه بالشكل القوي. فكانت الكوره دي انا بتكلم عن جمل اللي ملعوبه على المنتخب من منتخب مصر. كمان غير كده التحولات في الشوط الثاني، غير كده كنا احيانا بنوصل عشان تاخد كوره ثابته او فاول وتبدا تلعب عليها، وده نتج عنه خطوره كبيره جدا. غير كده كمان مع طبعا جت بعد كده ضربه الجزاء بتالق من محمد صلاح وابداع ان هو لاعب الكوره غير المتوقع مع حارس كويس جدا اللي هو بيعرف ويليامز يتصرف في ضربات الجزاء وبيتصدى كويس جدا، الا ان محمد صلاح لاول مره يلعبها بانينكا فاتصرف بشكل كويس جدا جدا. جه بعد كده محمد هاني صعبها علينا بالطرد اللي عمله. غير كده لعب الشوط الثاني حسام حسن عن طريق تغيير، طلع واحد زي مرموش ونزل حد زي امام عاشور يلعب كباك يمين، وما اعرفش كان الافضل مرموش ولا تريزيجيه، لكن من الاوضح ان تريزيجيه الارتداد الدفاعي اقوى شويتين، فعشان كده كان مخليه يلعب معانا في ناحيه الدفاع. غير كده كمان اتلعب بالشكل ده، اتحولت الطريقه من 5-3-2 او احيانا 4-3-3 زي ما قلنا، لكن تتحول ل5-3-1. الواحد ده محمد صلاح، تحتيه عندك واحد زي تريزيجيه ومروان وزيزو، واحيانا زيزو او تريزيجيه بيزق مع محمد صلاح في الهجوم، اللي بدانا نلعب على التحولات الهجوميه ونبدا نلعب على تحولات بسيطه بكثافه عدديه قليله جدا، وهي عن طريق صلاح ويزيد معاه تريزيجيه او احيانا واحد زي زيزو وامام عاشور. انت بتتكلم عن تحولات بسيطه جدا، معظمها كان بيضيع بسبب قله الكثافه العدديه الهجوميه لمنتخب مصر بالمقارنه بعدد المدافعين لفريق جنوب افريقيا. ما وصلناش بيها لاي شيء ولا افضل حاجه الا كره امام عاشور كانت اصعب حاجه شويه، او كانت افضل كوره الى حد ما، لكن كان مضغوط عليه بقوه فما عرفش يتصرف فيها. كل ده قفل على فريق جنوب افريقيا كل شيء، ما فيش غير شوطات في السماء او بسيطه توصل للشناوي او عرضيات سهله على الشناوي والمدافعين. اما التحولات زي ما قلنا ما وصلناش لاي حاجه. الف مليون مبروك لمنتخب مصر، ووصل اللي هو عاوزه في مباراه صعبه وقويه، تاهل اول رسميا ب6 نقاط، لان الثاني بعديه او اقل عدد نقاط بعديه جنوب افريقيا ب3 نقاط. حتى لو كسب المباراه اللي جايه والمنتخب المصري خسر مثلا، فانت بتتكلم هيبقى 6 نقاط زيه زيك، لكن فارق او لكن المواجهات المباشره لمصلحه منتخب مصر. غير كده اي فريق تاني معاه نقطه واحده هتتكلم عن انك انت لو خدت 4 نقاط فانت برضو تاني. فالمباراه كانت صعبه جدا جدا. حسام حسن ادارها بقوه، اللعيبه كانت رجاله على قد ما وصلت بافضل صوره ممكنه. حسام حسن ادار المباراه من ناحيه التشكيل بشكل قوي جدا، التغييرات كانت محترمه جدا جدا. كمان ادارته للمباراه بعد الطرد اللي صعب عليه المباراه اداره كانت كويسه جدا جدا. فالف مليون مبروك لمنتخب مصر وسلام.